الأرز المقلي الصيني أو كما يتسمى الفرايد رايس هو طبق صيني شهير كذلك في دول آسيا، امتزاج النكهات وتيجي روعة من أول مرة تيعجبك. المكونات تكون مكتوبة في الفيديو لتحت. أي قدر كنعمل فيه الروز يتسلق، درت هنايا جلبانة وخيزو مقطع رقاق حتى كيوجدوا. في مقلة أخرى كنعمل 80 غرام ديال اللحم مقطع رقيقة مع هاد المكونات حتى كيتوجد، وكنحيدها من المقله. نفس المقله كنحط في هذاك الروز اللي وجد ليا مع جلبانه، نشحرهم مع هاد المكونات اللي مكتوبة في الشاشة. ملي كيوجدوا دابا كنضيف الروز، كناخذ منه كمية، كنزل داك اللحم اللي كان وجد طبعا وتشحر وطاب، كناخذ مقدار من ال maïs او الذرة وكنغسلها طبعا جيدا. كندير اما هنا البورو او كنعمل البصله الخضاريه اللي متوفر لكم وشوية الفلفله حارة، كنحرك مزيان واحد 2 دقائق حتى كيمتزجوا العناصر. اعتذر، كندير البيض المقلي اللي وجدته، كندير صلصه الصوجه وصلصه المحار، ممكن تستعملوا الكيتشوب انا ما عنديش. واخر مرحلة كندير غير القزبر هكا مقطع طريفات صغير، ومن بعد كنخليه يتشحر واحد 2 دقائق صافي تيوجد.